هلا رايحين على البروفا، جاهزين؟ هلا نحن اتفقنا بدنا نصور كذا بروفا. شو قررتوا هلا بدنا نقعد هون؟ استاذ انا صرت جاهز اذا بتحب نبلش. رحلة موزاييك الثانية على رومانيا كانت برعاية سفارة الجمهورية العربية السورية برومانيا، لحتى نمثل سوريا ونشارك بمهرجان الخبرات العالمية النسخة الخامسة بمدينة كلوج، بالإضافة لحفل تاني بمدينة كونستانسا للجالية السورية. هلا ما في حدا ما بيحلم بالسفر. طبعا يعني السفر هو طموح لكثير عالم. يعني بالنسبة للسفر أنا بحلم من زمان إني أسافر. يعني لك خلينا نكون صريحين شوي مع بعض، ما في حد ما بيحلم بالسفر. بظن انه بيربى مع الحدا من هو صغير، بغض النظر عن فكرة السفر، بس انك تطلع وتشوف شغلات جديدة وهيك تتعرف على مجتمعات جديدة كثير كان شيء حلو. سفرة كانت موسيقية، وانك انت عم تمثل الموسيقى السورية، يعني عم تمثل سوريا بهيك مهرجان بين فرق عديدة. نوصل رسالة منه او نفرجي العالم انه نحن اقوى من هاي الحرب، نحن اقوى من هذا الشيء اللي عم يصير. نحن بدنا نشتغل شيء نفرجي العالم فيه من هني السوريين. طبعا موزاييك ساهم بشكل كتير كبير بانه تحقق لي هذا الحلم، وكتير انبسطت انه صار هذا الشيء. كانت فرصة كتير حلوة من موزاييك انه قدمت لنا مشروع سفر، يعني كان جدا حلو مميز غريب. مثل اي حدا حلمه صغير انه يطلع حفلة صغيرة. بلشت هذا الشيء مع موزاييك، بعد فترة تطور هذا الشيء لوصلت للحلم الأكبر اللي كان بالنسبة إلي، اللي هو إني أطلع برات البلد ونشتغل موسيقى برات البلد. نحن أغلب الفرقة عم يكونوا طلاب جامعات بمختلف فروع الجامعة، يعني من موسيقى لطب لصيدلي لهندسي. إنه هي كان في فترة اختبارات عملية ومذاكرات بالجامعة، فصار ضغط هائل علينا بحيث إنه نقدر نحن نحضر للسفر. فكان عندنا يعني مثل إنه ضغط أكتر، مسؤولية أكبر، إنه نحن لازم نتمرن، لازم ندرس. هلا موضوع تقديم عمل موسيقي بالخارج هو واحد من الأهداف فرقة موزاييك، والحقيقة تحقق هذا الشيء مرتين. هلا رحلة موزاييك لرومانيا كانت بالنسبة لي وبالنسبة لموزاييك حدث كتير مهم. بالنسبة لي أنا كنت أول مرة بشارك بمشاركة خارجية مع الفرقة، بالنسبة للفرقة هي مشاركة تانية. وهذا الشيء تكرر أكثر من مرة. ب 2017 مهرجان سيبيو جاز فيستيفال. مرحبا، أنا لونا. وأنا جوني. نحن من سوريا، ساكنين برومانيا بمدينة كرايوفا. خبرنا فيها إنه فرقة موزاييك رح تجي على رومانيا ورح تعمل حفل بكونستانسا، لهيك شدينا الهمة و7 ساعات سفر ووصلنا لعندهم. حضرنا أحلى حفلة بالعالم، انبسطنا فيهم كتير بالأغاني اللي قدموها، وكانت الجالية العربية كتير حلوة وكتير كانت مبسوطة، والتفاعل كتير كان كبير. ولأول مرة أنا بالغربة حسيت إني بسوريا بلدي. نتمنى إنه على طول تعملوا هيك حفلات، تجوا على طول على رومانيا وننبسط فيكم. موفقين. هلا السفرتين اثنيناتهم نحن كنا عم نمثل سوريا فيهم. في شوية فروقات. السفرة الأولى صعوبات كانت إنه هو ضرورة التواصل مع إدارة المهرجان مثلا، مع المؤسسات الثانية. هون كانت الصعوبة، يعني بدنا نتواصل مع كثير عالم، بالإضافة إنه هي كانت ل 2017، فبال 2017 يعني كان ممنوع السفر إذا بدك للسوريين. بينما بالسفرة الثانية كان تواصل أسرع، كان تواصل مع السفارة أكيد هن تعبوا واشتغلوا كثير شغلات للتحضير والتجهيز. من أهم النقط والاشياء المهمة بالفرق هو البرنامج. هلا البرنامج بالسفرة الأولى كان يعني كانت الرحلة الأولى عم نقدم بمهرجان، بأقدم مهرجان جاز بأوروبا، بسيبيو جاز فيستيفال. فكنا عم نقدم نحن موسيقى جاز، فكنا نحن مو بس عم نمثل سوريا، كنا أول فرقة سورية أو أول فرقة عربية بتشارك بهيك مهرجان.
فكان هون نحن عم نقدم الموسيقى العربية والشرقية بأسلوب جاز أكثر. بينما بالرحلة الثانية كان واجبنا نحن أنه نمثل ونقدم التراث الموسيقي والثقافي السوري. المهرجان كان هو مهرجان يقام بين السفارات، وكل دولة كانت عم تقدم كيف ثقافتها وكيف موسيقتها تطورت. والحقيقة نحن السفارة تركت لنا حرية المجال بالاختيار، مشكورين طبعا. اطلعوا على الفكرة واطلعوا على البرنامج واطلعوا على الرسالة اللي نحن حابين نقدمها من خلال الموسيقى. بداية طلعنا من حمص المساء. يوم حلو كتير، كنا ناطرين بفارغ الصبر. اجتمعنا، كان اجتماع عندي هون بالبيت، يعني الانطلاق كان من هون. ما حسينا بالطريق لصناع الحدود. طلعنا بالطيارة، كنا قاعدين انا يوسف حد بعضنا. يوسف حط راسه ونام. انا اول مرة كنت بطلع فيها بالطيارة من كثر الحماس والهيك، مع انه فايق كان صاير لي شيء 18 ساعة عم ضب اغراض، ما قدرت اغفى، ما قدرت ارمش الموقع. ضلينا تقريبا بتذكر حوالي 12 ساعة تقريبا لحتى وصلنا لهنيك على الفندق. فزت على الفرقة ب 2018. أول تجربة إلي معهم بالشام، بمهرجان شام تجمعنا. قبل ما أحكي عن التجربة اللي كنت فيها معهم، بدي أحكي إنه أنا قبل كنت معجبين موزايك، كنت راقبهم مثلا بالفيسبوك باليوتيوب، كل فيديوهات اللي بينزلوها أنا أشوفها. كنت أشوف المحبة والتآلف الموجود بقلب الفرقة وعلى المسرح، حتى بالبروفات اللي كانوا يصوروها. حسيت بشغلة إنه غير المحبة والتآلف شيء جديد، إنه العازف اللي بيكون موجود بتتطور قدراته أكتر. تطورت بالعزف كتير، حتى بالثقة على المسرح. حسيت بالتآلف الموجود بيناتهم، حسيت فيه أنا معهم بالمحبة. برنامج الرحلة كان الحقيقة كتير ممتع. بعد 12 ساعة سفر استقبلتنا السفارة وبلش مشوارنا هنيك. بعد السفرة المتعبة لما وصلنا على الأوتيل، نحن وصلنا كان يوم 4. ارتحنا، فرضنا أغراضنا، فتحنا شوي بالفندق. فيوم الأحد كان في سباق فورمولا معروض، أنا ما حضرته بسبب ضغط الشغل. فيوم الأربعاء لما وصلت على الغرفة الحقيقة حطيت السباق وقعدت أتفرج لنمت. أول شيء زيارتنا للمدينة القديمة اللي هي كانت بأول يوم. بوخارست القديمة فتلنا فيها وشفنا كل شيء فيها. مشينا بشوارع المدينة، طرق حجرية، أبنية قديمة تراثية، مدينة كبيرة كتير. كان يوم من التاريخي من العمر يعني. شفنا ظاهرة لأول مرة بنشوفها اللي هي ظاهرة العزف بالشارع. العزف بالشوارع، يعني بتلاقي عم يعزفوا وين ما كان. دائما بتسمعها أنت بالطريق. لقينا بعازف كمانجا كمان كان عم يعزف، ونحن تحمسنا معه.